الذي شفيته والسائل الذي أعطيته والمذنب الذي سترته. والله لو كنتم تعرفون بذنوبي لوليتم عني. ويقول أمير المؤمنين يقول لو تعرفتم على ذنوب بعضكم لما دفن أحدكم الآخر. هذا ستار العيوب ترى يراوي. وكم من قبيح سترته ولكنه ستار العيوب. أنا القليل الذي كثرته والمستضعف الذي نصرته وأنا الطريد الذي آويته. أنا يا رب الذي لم يستحيك في الخلاء ولم أراقبك في الملا. أنا صاحب الدواهي العظمى. أنا الذي على سيدي اجترى. أنا الذي عصيت جبار السماء. أنا الذي أعطيت على معصية الجليل الرشا. أنا الذي حين بشرت بها خرجت إليها أسعى. أنا الذي حين بشرت بها خرجت إليها أسعى. إلهي العافو. إلهي العافو. جاءت الأمير في مسجد الكوفة. اللهم إني أسألك الأمان يوم لا ينفع مال ولا يا الله إلا من أتى الله بقلب سليم. إلا من أتى الله وفي قلب علي وفي قلب فاطمة وفي قلب الحسين. إلا من أتى الله بقلب سليم. وأسألك الأمانة يوم يعظ الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. وأسألك الأمان يوم يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. وأسألك الأمان يوم لا يجزي والد عن ولده ولا مولود وهو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق. وأسألك الأمان يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. اللهم لعن قتلة أمير المؤمنين يا الله. اللهم لعن قتلة أمير المؤمنين واجعل لهم سوء الدار يا الله. وأسألك الأمان يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لمن؟ لله. وأسألك الأمان يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى، ها جهنم، إنها لظى نزاعة للشوى. مولاي يا مولاي، ها صوتك، مولاي يا، اي نادي حبيبك ويا حبيبك، مولاي مولاي علي في صفين قبل الحرب بجنبه الحسين أمير المؤمنين. غفت عينه الشريفة فلما أفاق قال بني حسين رأيتك في المنام، فالله أرانيك في المنام إذا رأيت، قال رأيتك تسبح في بحر من دماء. وأخذ يبكي وينعى الحسين، والحسين يسمع مع أباه من أباه المصيبة ويبكي. هذه مصارع العشاق، هذه مصارع العشاق. هذا شي يقول مثلا علي بن أبي طالب من يريدين على الحسين، هذا حسين بلا غسل ولا كفني، عار تجول عليه الخيل ميدانا. إلهي بالحسين، بالحسين يا الله، إلهي العاف، إلهي العاف، إلهي العاف، إلهي إلهي العاف. مولاي يا مولاي، أنت المالك وأنا المملوك، وهل يرحم المملوك إلا المالك. الله، مولاي يا مولاي، أنت العزيز وأنا الذليل، وهل يرحم الذليل إلا يا الله. مولاي يا مولاي، أنت الخالق وأنا المخلوق، وهل يرحم المخلوق إلا الخالق. مولاي يا أنت العظيم وأنا الحقير، وهل يرحم الحقير إلا العظيم. مولاي يا مولاي، أنت القوي وأنا الضعيف، وهل يرحم الضعيف إلا القوي. مولاي يا يا مولاي، أنت الغني وأنا الفقير، وهل يرحم الفقير إلا الغني. مولاي يا مولاي، أنت المعطي وأنا السائل، وهل يرحم السائل إلا المعطي. مولاي أنت الحي وأنا الميت، وهل يرحم الميت إلا مولاي يا مولاي، أنت الباقي وأنا الفاني، وهل يرحم الفاني إلا الباقي. مولاي مولاي أنت الدائم وأنا الزائل، وهل يرحم الزائل إلا الدائم. مولاي يا الله، أنت الرزاق وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرزاق. مولاي يا الله يا
أنت الجواد وأنا البخيل، وهل يرحم البخيل إلا الجواد؟ مولا يا الله يا الله، أنت المعافي وأنا المبتلى، وهل يرحم المبتلى إلا المعافي؟ مولاي يا مولاي، أنت الكبير وأنا الصغير، وهل يرحم الصغير إلا أي مولاي؟ مولاي يا يا مولاي، أنت الهادي وأنا الضال، وهل يرحم الضال إلا الهادي؟ مولاي يا مولاي، أنت الرحمن وأنا المرحوم، وهل يرحم المرحوم إلا الرحمن؟ مولاي يا مولاي، أنت السلطان وأنا الممتحن. هذا كأنه كلام زينب تقول له أنت السلطان، تقبل مني هذا القربان. أنا بقيت محيرة واصفج بريدي، لا عباس لا عباس يبرالي ولا حسين. لو ان يصير دهر بكم يعود، ورد اشيل راسي بكم ردود، ترد جفوف بفاضل وين للزنود، وتتلايم ردود جروح الاكبر، يا تتلايم ردود جروح يا السلطان وأنا الممتحن. وهل يرحم الممتحن إلا السلطان؟ مولاي يا مولاي، أنت الدليل وأنا المتحير، وهل يرحم المتحير إلا الدليل؟ مولاي يا مولاي، أنت الغفور وأنا المذنب، وهل يرحم المذنب إلا الغفور؟ مولاي يا مولاي، أنت الغالب وأنا المغلوب، وهل يرحم المغلوب إلا الغالب؟ مولاي مولاي أنت الرب وأنا المربوب، وهل يرحم المربوب إلا الرب؟ مولاي يا مولاي، أنت المتكبر وأنا الخاشع، وهل يرحم الخاشع إلا المتكبر؟ مولاي يا رفد ولا الأصوات، أنت المتكبر وأنا الخاشع، وهل يرحم الخاشع إلا المتكبر؟ مولاي يا مولاي، ارحمني برحمتك، وارض عني بجودك وكرمك وفضلك يا ذا الجود والإحسان والطول والامتنان، برحمتك يا أرحم